مراد. كريم خويا اهلا بك. مساء الخير صديقي ايوب. كما ذكرتي الرجاء كيستعدوا للبروشان ماتش ان شاء الله امام فريق اولمبيك خريبكا نهار الاحد، والعين على 3 ديال النقاط. شفتوا الرجاء لعبه دوميسيل وباغا تستمروا اللاعبين، كاين هذا المعطى انه باغيين يستمروا في حصد نتائج الايجابيه. 6 بوان سور 6 ديال ديبار دي الشامبيون غتخلي الامور مزيانه ويبقاو موتيفي بالنسبه لو ريست دو شامبيون، رغم انه مازال الحال باش نقولوا هذه الهضره هذه، لكن كل ما ربحتي النقاط في الشتاء كل ما كتكون مرتاح في الصيف. نتمنى انه الرجاء يحصدوا العدد الاكبر من النقاط خلال الفاز الي باش تسهل الامور بالنسبه للفاز غوتور، ولما لا اللعب على البوديوم والشامبيون هذه لا سيزون هذه، لانه كما كيعرف الجميع ايوب فالرجاء وجمهور الرجاء اي كومبيتيسيون كيدخل لها فكيبغي يربحها. البطوله ما بين الاولويات دائما كتكون بالنسبه لجماهير فريق الرجاء. لي بروميير بروف كانت اون ديبلاسمون مع يوسف برشيد. الماتش ما قنعش بزاف ديال الجماهير ديال الرجاء، لكن الاغلبيه اجمعوا بانه المهم في الماتش الاول هو 3 ديال النقاط. الريتم نتمنوا انه يجي بشويه مع الدراري ديال الرجاء كيبريباري بهذا الماتش هذا دائما في مركب الوزيز. اليوم كاينه اون سيونس ان شاء الله غتكون في اقل من 30 دقيقه. الحصه نورمالمون يبريفيو الناس تبدا مع 5:30 ديال العشيه بمركب الوزيز. كلشي حاضر في الحصه ما عدا بيان سور حركاس اللي ما غاديش يكون حاضر مالوغوزمون في الماتش امام فريق اولمبيك خريبكا. كنعرفوا انه عنده اون بتيت بليسيور او نيفو داديكتور ما خيباش. لا بليسيور ديال الحركات غيغيب على المباراه فقط، من بعد يمكن يعتمد عليه لسعد الشابي في باقي المباريات. كما ذكرنا المجموعه كامله حاضره بما فيهم اللي رجعوا من لي بليسيور سورتو العرجون اللي رجع لتدريب فريق الرجاء الرياضي. و جو بونس بانه نسعد ما يغامرش به، جو بونس با يغامر به في هذا الماتش امام فريق اولمبيك خريبكا. يقدر يكون في لو بون دو توش مي الي ابت انه يلعب بزاف ديال لي جوبلور بالنسبه لفريق الرجاء الرياضي. ومازال لحد الساعه ما تعرفناش على لو 11 ايديال ولا التشكيله المثاليه ديال سعد الشابي هذه لا سيزون هذه. نتسناو الوافدين الجدد انهم يقدموا لا فالور اجوتي، والمنتظر منهم منذ استقطابهم فريق الرجاء. هاد العائدين كينتظروا من الجمهور كريم، العرجون غوما الهبطي هادو اللي كانوا كيعول لهم العام اللي فات، مي هاد العام غابوا على المباراه الاولى. بزاف كينتظروا كيفاش غيعول لهم، واش غيرجعوا الرسميه ولا لا. يمكن كاينين هاد العام اللي فات كانت تشكيله اوضح من دابا، يمكن دابا كاين مستوى متقارب بزاف ديال اللعابه. اكزاكتومون ايوب. هنا هو مزيانه وميم طون ما مزياناش بالنسبه لسعد الشابي، لانه كلشي عنده لو ميم نيفو. غتلعب واحد غتعتمد عليه والاخر غيبقى سور لو بون دو توش، غتخليه يدير دي ماتش ناقصين في رجليه. ديكو التنافسيه ما غتكونش عند بعض اللاعبين اللي ممتازين اللي يقدر المستوى ديالهم ينزل الا ما بقاوش كيلعبوا عدد مهم من الدقائق في كل اسبوع. هذا كيبقى عندي لما ميم طون سي بيان بالنسبه للرجاء، لان تبقى التنافسيه في لي سيونس دونترينمون، يبقى الجديه، تبقى الخدمه ديال بصح باش كل واحد يضمن بلاصتو. حيت في وقت الكره كما كنقولوا ايوب فاش كتكون الدره كلشي كيعطي مزيان، وهذه شيء نقطه ايجابيه بالنسبه للفريق الرجاء الرياضي. لي روتور ديال العرجون غوما وكذلك سورتو لو جو الهبطي اللي في مواقع التواصل الاجتماعي الكل كيتحدث عليه، كيتسناو منه هنا هذا الموسم يبين الاداء يبين الكره ديالو اللي كيعرف، لانه هو فضل انه الراجل ما جابوش ان لي دو ميسي كما كنقولوا ان لي طياره كما كنقولوا باللغه الكره، رغم انه مازال ما نحكموش على سيلا مثلا اللي لعب جوست كلكو مينوت لا نوفيل ريكول. ولكن المنتظر هو الهبطي. متفق معك كريم، الهبطي منتظر منه موسم الحصاد كما تنقولوا. وي اكزاكتوم. كلشي يقول بانه هذا العام هو عام الهبطي، الا ما استغلش الفرصه هذا العام هذا فما نظنش بانه الهبطي يرتبط الرسميه ديالو ان سيجور الا ما ضمنهاش هذا العام هذا. الا الهبطي ما كانش بلو سيريو في لي زونترينمون وما كانش بلو سيريو في لي ماتش، فكنظن بانه هذه الفرصه ديالو، وهو يعرف المصير ديال المستقبل ديالو ودوا سيزير سيت اوكازيون. لو جون الهبطي بيان سور اللي طلع شحال ديال ليكيب لكن ما عمره ما تعطاتو فرصه العام اللي فات بلوز او موان، لعب كلكو مينوت لعب كلكو ماتش واثبت بانه عندهم القدرات باش انه يضمن الرسميه ديالو فريق الرجاء الرياضي. كما ذكرنا مجموعه من الامور الاهم بالنسبه للماتش ديال الحد ان شاء الله هو لو روتور ديال حميد احداد اللي غيكون اوفيسيالمون واجد باش يلعب هذا الماتش هذا امام فريق اولمبيك خريبكا. لكن كيبقى السؤال واش لسعد الشابي مازال غيتيق في حسين الرحيمي اذا تري بون ماتش مع يوسف برشيد، او لا انه غادي يلعب حميد احداد في الكولوار ويلعب الرحيمي حسين اون بوينت، ولا يحيد الحسين كاريمون ويلعب الاكسبيريونس حميد احداد اون بوينت ونشوفوا سي لي ترو تيتولار في لي كولوار. محمود بن حليم جوستومون اللي عليه بزاف الهضره
نظرا للاداء ديالو مع الاسف اللي دائما مازال اون شوت ليبر. محمود بن حليب ان جوار بوفي طالون، لكن سي بيان دوماج بور سا كارير لانه بور لو مومون مازال ما سالش لا كارير ديالو. نتمنوا ليه مزيد من التالق ان شاء الله محمود بن حليب، ونتمنى سورتو انه يرجع محمود بن حليب اللي كان هداف كاس كونفدراليه افريقيا ان سيغتان مومون، كان ديسيزيف بليزيور ماتش، سورتو كان سيريو كيبان لك لو سيريو ديال محمود بن حليب في رقعه الملعب. واش في ظل هذه التنافسيه الكبيره اللي كاينه بالنسبه للاعبين، واش محمود بن حليب مازال غيلعب رسمي مع فريق الرجاء الرياضي؟ هذا مما يخص الامور التقنيه. التدريب غيبقى مستمرين افيك اون موين دو سيونس باغ جور، مازال حصه تدريبيه غدا والسبت ان شاء الله غتكون لا ديغنييغ سيونس قبل ما يدخلوا اللعابه جوست ابخي لاحد الفنادق بالمدينه مدينه الدار البيضاء باش يدخلوا كونسونطراسيون بور لو ماتش دو ديمونش ان شاء الله امام فريق اولمبيك خريبكا. كما كلام الجميع اخويا ايوب، فالجمع العام ألغي. Il est annulé l'Assemblée générale, ou il est annulé l'Assemblée générale ديال فريق الرجاء الرياضي. الضبابية كتلف هذا الموضوع هذا، شنو غيوقع شنو غيطرا بالنسبة اللجنة المؤقتة كتسير في شؤون فريق الرجاء الرياضي. واش الأندلسي عنده رغبة أصلا باش يستمر فريق الرجاء الرياضي؟ واش ما عندوش رغبة؟ كيفاش غنديروا لاسامبلي جينيرال؟ واش غيكون حضوري ولا غيابي؟ على قلتي إلغاء يعني أن الترشيحات بثلاثة ديال الخلفاوي الرامي ومحفوظ حاليا كتعتبر انولا حتى هي، الا حتى يدير دات جديده عاد باش بامكانهم يعاودوا يدفعوا الترشيحات بشكل رسمي. اكزاكتومون. الحدود السعاده دابا كلشي الغي، لا الجمع العام لا اللوائح لا المرشحين لا كلشي تلغى. بالنسبه شكون غتولى رئاسه فريق الرجاء الرياضي مستقبلا؟ هذا اللي كيطرح اكثر من علامه استفهام على مستقبل السيري بالنسبه لفريق الرجاء الرياضي. بعض المعطيات مصادرنا وبعض الكلام كيأكد لنا بانه الاندلسي ما ناويش يستمر في رئاسه فريق الرجاء الرياضي، باغي فوقاش يدير لاسامبلي جينيرال تا هو باش يخلي الامانه اللي غيجي من بعد. ودايوغ اون ريميرسي بيان اندلسي والجمهور ديال الرجاء، جو بونس انه il doit remercier الاندلسي رغم مجموعه من الامور اللي ما كانتش مزيانه، ولكن كان هنا ملي كانت الرجاء خاصها ان بريزيدون الى اسومي، قام بالخدمه اللي خاصها دار اوتو كو بريزيدون فريق الرجاء الرياضي. الان مستقبل فريق الرجاء الرياضي او دولا شنو غادي يديروا الرجاء من يخص الرئاسه؟ المنخرطين واضحين في هذه النقطه هذه، ما كاينش 1 زائد 1 تساوي 2 بالنسبه للمنخرطين. هو خصهم يحضروا لاسامبلي جينيرال وما تكونش اون اسامبلي عن بعد كما كنقولوا في ظل الجائحه ديال فيروس كورونا المستجد. الامور كتبان صعيبه، كتبان معقده انه تكون حاليا اون اسامبلي جينيرال بتعرف حضور المنخرطين. حاجه اخرى فيما يخص الجمع العام ايوب، بارابور كيفاش تخبروا المنخرطين بالجمع العام اللي كان مقرر انه يدار واللي كان يدار عن بعد، فما كانش بزاف توضيحات لو كومونيكي ديال فريق الرجاء الرياضي، ما كانش بين الامور ديال لاسامبلي جينيرال عن بعد. باغ اكزومبل ما تعطاوش ميم با لا بلاتفورم، ما تعطاش اللي غادي يدار فيها لاسامبلي جينيرال، ما تعطاش بزاف ديال لي زانفورماسيون بارابور كيفاش غادي تجمع النصاب القانوني، كيفاش غادي تثبت الحضور ديال المنخرطين. نورمالمون مجموعه من الاجراءات كان خصها تدار قبل ما يتحط الكومونيكي، قبل انه ما يجي الجمع العام، لانه عن بعد خاص الامور تكون ليغاليزيه كما كنقولوا ناضيه واجده وكل شيء فيه الوضوح، شكون اللي غادي يكون شكون اللي ما غاديش يكون، كيفاش غنأكسيدي لا بلاتفورم، كيفاش غادي نثبت الحضور ديالها. دي امور اللي ما كانش التوضيح ديالها بالنسبه لو كومونيكي اللي كنخرجوا فريق الرجاء الرياضي، بدون اي شك انه من بين الحوايج اللي خلات المنخرطين اوسي انهم يقولوا خصنا نحضروا ما خصناش نكونوا عن بعد. دونك الامور باديه مزيان. بالنسبه للامور التقنيه لو جروب ايتو كومبلي. علاش قلت ايتو كومبلي؟ انه كما كيعرف الجميع قبل كان لسعد الشابي لا ايكارتي بعض اللاعبين من تدريب الفريق الاول والمجموعه ولاو كيترينيو بوحدهم، لان بعد التدخل كيلكو كادر دو كلوب ابرزهم انس زنيسي اللي دوا مع لسعد الشابي وقنعوا انه يرجع المجموعه كامله تريني اون جروب، كلشي واخا ما معولش عليهم لسعد الشابي ولا ما قدر ما يعتمدش عليهم لسعد الشابي، يترينيو على الاقل مع المجموعه ولسعد الشابي بيان سور. فسمع بكلام اللاعبين سورتو انس زنيسي كما ذكرنا، ورجع اللاعبين وباقي اللاعبين مع المجموعه. دونك كلشي واجد كلشي كاين مع مجموعه رجاء ايوب خويا. شكرا لك كريم مراد. اذا كاينين امور ثيريه وكاينه امور ايضا تقنيه كتبدل في شكل كثير فريق الرجاء الرياضي. نتمنوا التوفيق الرجاء ديال انه
كيمثل المغرب هذا الموسم في دوري ابطال افريقيا الى جانب الوداد دائما.